ما عليك منهم، صدام حسين ما يغزينا. كانوا يبعثوا بعض سفهائهم إلى العراق، والبعض من أولئك السفهاء كانوا يقولون احنا راح نخلي الماجدة العراقية تصير ب10 دنانير. وين بسم الله عليك. صدام دش الكويت، صدام دش الكويت. مو صدقك انت؟ شنو هذا؟ اي غزو، اي دش الكويت، فوضى هي، ماكو قوانين، ماكو حدود. ما خذ حقه بحب خشوم، ما خذ حقه بدك خشوم، ورد العلم عني لا ترد العلم عن غالي. ما خذ حقه بحب خشوم.